الخوت، السلام عليكم. اليوم جبت لكم واحد الوصفة اللي غادي تخليك بحال السبع، تخليك بحال العود. اليوم غتولي طالع تشعبط مع الحيط، ما كان عاد تشعبيط. ولكن سمع، الراجل اللي فاشل وعيان والمدام ديالك قال لك راك وليتي عيان وليتي فاشل وما قاد على والو، انا مزوق لك في الله وفي الوالدين الا ما سمح هذه الوصفة وغادي تفاجئ عليك اليوم. ولكن بغيك تستعملها، اشربها، استعملها، كل شيء استعملها، مول ال tension، مول السكر، مول كل شيء. لا حسيتي بالموتور ولا خاوي وبارد وفاشل ومادام قالت لك راك وليتي مفضي، ولكن كنتحداكم اللي ما مجوش ما يشربهاش، اللي ما مجوش ما يمس هاد الوصفة. الناس المجوجين اللي عندهم مدام في الدار وعندهم ما يدير هو اللي يشرب هاد الوصفة. اول حاجة اللي كنحتاجو في هاد الوصفة ان شاء الله راه كتعطينا قوة وتعطينا صلابة وتعطينا طول وتعطينا غلظ وغتخليك تضرب الاول والثاني والثالث، ولا قالت مادام شي حاجة زيدها حتى الرابع. ولكن سمع اش غادي دير و partager الفيديو وديروا j'aime ومرحبا بكم. اليوم قلت لك غادي تبات طالع مع الحيط، شتا الحيط قداش غادي تشعبط فيه ودير فيه ثلاثة. اسمع، اول حاجة اللي كنحتاجو ليها كنحتاجو نص بصله حمراء، غادي نقطعو نص بصله حمراء نلوحوه في ال Moulinex، كنزيدو عليه واحد الطرف ديال الزنجبيل قد هكا خضر طازج، كنقيوه نقطعوه نزيدو على ديك البصله، كنزيدو عليهم واحد النص ديال الدنجاله صغيرة كنقيوها نلوحوها عليهم حتى تنقطعوها، كنلوحو كلشي في ال Moulinex، كنزيدو عليهم واحد نص يترو ديال الماء، كنزيدو عليهم واحد جوج معالق ديال العسل كيف ما كان، كنطحنوا المسائل مزيان نخلطوهم، كنشربوا فيهم كاس ديال الرابعة، نشربوا كاس ديال الرابعة قبل ما نمشيو نعد المدام تقريبا بساعة الا ربع ولا نص ساعة. ولكن راه غتبات الليلة طالع مع الحيط، ما كنعيط طحين. وجربوها ونتحداكم تجربوها. تحياتي لكم، السلام عليكم، الله يعاونكم.